كابتنية بغداد. انا يمي ايهاب البهادلي، اخوتنا واصدقائنا. حبيت اسوي لكم هذا الفيديو، وبعد 3 ايام ان شاء الله اسوي الفيديو الثاني. الحقوا ويا الفيديو الاول. هاي الطيور شوية مصيوبه، اصابتها تقريبا 75%، فيها اسهال ومنطيها canker، متأذيه الطيور شويه. راح نسوي لها غسول كامل وجبنا لها مواد راح نضبطها مثل ما تشوفون. ضبطها عباس، ضبطتها، حطيت لبن وياها. هاي الخبطه مال دكتور الاء حكمت فاضل. شوفوا خبطنا نوعيتين طبعا. هاي اللعبة مو مالتها ترى حيدر. ادري، اعرف. هاي خبطنا نوعيتين، انطتنا اياها، خبطناهم، طيناه بالاكل وخلينا وياه لبن شويه، وراح نحط بالمي هاي الخبطات اللي مغذيات والخبطه مالتها. اربع. عملنا اربع قبغات وقبغين مغذيات خلينا. قبقين، خلينا هنا بقبقين. كل 5 لتر قبقين، كل قبقين 5 لتر. طيب. زين.